شمس الدين حراق جزائري جا في قارب من قوارب الموت في 2021، معاق بنسبة 100%، يدو مسكين حاجة تاع ربي سبحانه، ما يقدرش يوكل روحه، ركب في قارب من قوارب الموت. سقسيتو قلت له علاه جيت؟ قداش كنت تدي في البلاد شمسو؟ ندي مليون وهنا ندي 1400 كانوا يعطوني. هنا راهو يدي في 1400 اورو وعطاوه foyer. الشريط هذه la chaise roulante قداش سومتها؟ 20000. عطاوه هذه دير 26000 اورو، بني سوم تقول 600 مليون. انا كي سقسيتو قلت له علاه يعني تخلي بلادك وتجي لهنا؟ قال لي هنا نحاولي الاعاقة بنسبة 80%. قال لي في البلاد ما ممكن يعطوني هذه، ما عنديش طريق نمشي فيها. قال لي حكى لي، قال لي في البيوس في البلاد، في البيوس واش يدير لك؟ كانوا يشوفوني يهربوا. تاع البيوس. باش ما نديرونجيهمش. وكاين اللي كانوا يعاونوني، mais الاغلبية كانوا يطلقوا على لسانهم. وهنا خويا والكافر واش يدير لك؟ كيفاش تيهبط لك la rente، تطلع الاولوية ليك. خوتي السيد راهو يعني خونا شمسي واحد الانسان ظريف متربي ما شاء الله. شوف خويا، عباكم باللي لا اله الا الله محمد رسول الله، يعني القلب يعجز عن التعبير. ودوك ندير لكم فيديو وجايكم حتى واحد يديروا interview مع تشاتشي ويحكي قصته وتوصل قصته بربي ان شاء الله.